ما تقوليش لي يا مريم هذه حتى هي 100 درهم. وقلتيها غزلان. 100 درهم. 100 درهم. 100 درهم. المتتبعين ديالنا غير 100 درهم. ها انتم البنات. اليوم واحد الهوته هادو اقل من ثمن الجملة. البنات هذه جلابه كريب مخزانيه، كريب ديال كوريا، ديال كوريا. والجديد هذا مريم، دائما الجديدة غزلان. عاوتاني هذه شكلي ثاني. السلام عليكم متتبعات قناة غزاله بريستيج، مرحبا بكم وبيا اليوم عند مريم شانيل. جبتكم اليوم البنات لان جابت موديلات جديدة وخطيرة، وكذلك الثمن دائما كيف ما عودتنا الثمن ديال الهوته. خليكم معنا ودوزوا باش نشوفوا الموديلات اللي جابت لنا مريم شانيل ونبداو على بركة الله. السلام عليكم مريم، كي دايرة؟ لاباس عليك؟ مرحبا بكم ومرحبا بالمتتبعين ديالك. الله يبارك فيك. اش اختي اش هادشي عاوتاني جبتي لينا؟ اش هاد التفركيس الجديد؟ دائما الجديد وجليلبات البنات، راه مستحيل تلقاوهم بهذا الثمن اللي غنقولوا لكم اليوم. انا هادو ما عرفتش علاش مريم ما شفتهم، تفكرت رمضان. حقيقة جلابه غزاله في رمضان، الله يجيبوا لينا والله يدخلوا علينا بالصحة والسلامة ان شاء الله باذن الله. البنات هذه جلابه كريب مخزانيه، كريب ديال كوريا، ديال كوريا. اييه كتيفات طيحين مخزانيه، مخزانيه. اييه شوفوا لي les détails ديال الجلابه، la finition تبارك الله غزاله البنات. شوفوا لي خدمة المعلم و la finition تبارك الله بلا ما نهضروا عليها، مخدومة هنا بالبرونز، جات خطيرة هاد ال mélange ديال البرونز مع بالنسبة للوينات غزلان. فيها اللوينات. دابا حنا وريناكم غير هاد ال rose fuchsia، وريناكم هاد ال bleu. اييه وبالنسبة les tailles قياسات، اييه من L حتى 3 XL، حتى ل 3 XL. وال trois راه كتلبس حتى ل 4 البنات، لان هذه راه مخزانيه. باش كتعجبيني مريم كتفكري بعدا في الطايات الكبار، ما كتخليهمش مساكن هكاك. ما اكثرية المتتبعين ديالي كنلقى في التعاليق مريم بغينا les grandes tailles، بغينا تبارك الله طايات كبار. حنا غنرضيو الطايات الصغار والطايات الكبار بطبيعة الحال، نرضيوكم كاملين ان شاء الله باذن الله. مريم ما يمكنش نخسر لكم البنات، راه راكم عزيزين عليها بزاف بلا ما نقول لكم انا. ايوا بالنسبة للثمن مريم كنتسنى فيك غير تقولي، كنتسنى فيك تقولي الثمن. يلا فاجئيني. غير 4000 ريال البنات، 200 درهم، 200 درهم البنات. دابا بغيت غير نسولكم، الا بغيتي تدفعي، الا بغيتي تدفعي جلابه هكا غير voilà، هادشي اللي بغيت نقول. راه كيدير شي 150 على ما اظن. ديالاش هاد 200 درهم؟ واش ديال الثوب ولا ديال الخياطة ولا ديالاش؟ غتاخدي جلابه هكا بلا ما تبقاي تصدعي راسك مع الخياط، تصدق ولا ما تصدقش، جي خديها طالعه عند مريم شانيل غير ب 4000 ريال. عندك 4000 ريال عندك جلابه عند مريم شانيل. ودابا مريم اش غندوزو؟ شوفوا معايا البنات هاد الجليلبات هادو اليوم واحد الهوته، هادو اقل من ثمن الجملة. شتي الجملة البنات كيديروا 110 درهم، عند مريم شانيل غير 100 درهم البنات. وهذه كما قلتي لي غزلان مريم fodane. شوفوا معايا ال macramé، fodane بال macramé والطرز بالحجره البنات ب 100 درهم عند مريم شانيل. شوفوا لي البنات، شوفوا التفاصيل ديال الخدمة كيفاش دايرة، la finition شي حاجة top البنات. هادو كاملين البنات هاد الموديل اللي كتشوفوا فيه، شوفوا اللوينات اللي كاينين فيه. مازال اللوينات مريم، مازال اللوينات البنات، ولكن الكمية غزلان محدودة. يعني البنات سارعوا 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 باش تجيو تستافدوا منهم. 100 درهم البنات، هاد الجلابات اللي كتشوفوا فيهم غير 100 درهم، غير عند مريم شانيل. صافي بلا ما نهضر دابا، ملي قلتي عند مريم شانيل البنات عارفين شنو كاين تبارك الله، المتتبعات راه عارفين هذاك الشيء اللي كاين، راه هذاك الشيء البنات راه عارفين ما شاء الله. مريم البنات راه ما تلقاوش بثمن الجملة، الجملة دايرين 110 درهم. ها انتم البنات. والقياسات مريم فيهم من L حتى ل double XL، من L حتى ل double XL. وشوفوا لي اللوينات، الثمن غير 99 درهم. خليكم ما تقوليش لي مريم هذه حتى هي 100 درهم. وقلتيها غزلان 100 درهم، 100 درهم، 100 درهم. المتتبعين ديالنا غير 100 درهم. ها انتم البنات شوفوا لي المتتبعين ديال القناة، هادشي البنات حصريا لكم انتم فقط، غزاله بريستيج ومريم شانيل هذوك بلا ما نهضروا عليهم. شوفوا لي البنات هاد الجلابه هادي بالثوب fodane élastique، كتجي مطروزه هكا بحال السبع. كنعتذر البنات، الناس ما شاء الله جايين كيتقداو. كيف ما قلت لكم الثوب fodane élastique مخدومة هنا بالكروشي كيف كتشوفوا، وخلاصة الطريزه هذه كيف كتشوفوا كتجي فيها بحال النمر هكا، والثوب حتى هو ديال النمر. القياسات مريم هذه فيها من L حتى ل double XL، من L حتى ل double XL. ولكن البنات راه كتلبس اكثر لان ال taille ديالها، عفوا الفصاله ديالها مخزنيه، ف donc راكم عارفين كتكون oversize. 100 درهم البنات هاد الجلابه كيف كتشوفوا. خليكم معنا وما تمشيو فيه. والجديد هذا مريم. دائما الجديدة غزلان. عاوتاني هذه شكلي ثاني عاوتاني. كل نهار غزلان كاين جديد. باش كتعجبني مريم البنات ان كل نهار كتجيب موديلات جديدة، يعني هادشي اللي كتشوفوه اليوم غدا غتلقاوها جايبه شي حاجة اخرى عاوتاني، يعني ديما ضربوا دويره وجيو عندها. مرحبا بكم البنات. نبداو بهاد ال noir هادي يا مريم، اللون المفضل عندك؟ ال noir البنات، ال noir فيه بزاف التلوينات. داكشي اللي شفت. بهاد الباج طوب، شوفوا ليا البنات غير الكميمات كيفاش كيجيو مبطنين البنات باللون اللي مخدوم بهم هكا في الضوفه اولا في الصدر البنات، كيجيو هكا بسفيفه وبزواق ديال المعلم، كتجي بحال واحد الطريزه لداخل البنات الا شفتو هكا بال bronze وال doré، خدمة خطيرة البنات. شوفوا ليا الاناقة، شي حاجة classe. شوفوا عاوتاني اللوينات، هذه مخدومة بال aubergine البنات، ال mauve وال aubergine، الثوب كريب، الكتيفات طايحين، ال mauve وال bleu ciel البنات، عفوا هذا ال ciel غادي الفيغو. شوف معايا البنات من L حتى ل 3 XL. 3 XL. الثمن شحال يا مريم؟ 4000 ريال. 4000 ريال البنات، 4000 ريال. شوفي لي عاوتاني ال noir. واش عباد الله 4000 ريال ديال الثوب ولا ديال الخياطة ولا ديال اش غيقولوا لي البنات؟ شوفي لي ال noir مع ال vert anis، واو جا خطير. شوفوا لي البنات هذا راه غير ال noir بعدا راه كاين فيه بزاف ديال اللوينات اللي مخدوم بهم. والثمن 4000 ريال. 4000 ريال البنات. شوفي معايا عاوتاني هاد ال noir، ندوزو نشوفوا ها انتم البنات، ها هو هنا بال rose fuchsia، وهنا هذا موديل اخر نشوفوا حتى هو مريم. هذا حتى هو من ال medium حتى ل 3 XL البنات، حتى هو الثمن 200 درهم، حتى هو غير 4000 ريال. يلا البنات اش بغيتو كثر، مريم برعاتكم اليوم، يعني ما شاء الله. اثمنه ما غتلقاوهاش. هذا الموديل غزلان فيه حتى هذا ال bleu roi، شوفي معايا هذا ال bleu roi. شوفوا لي انتم البنات كاينه السمول، الناس اللي كيسولوني على السمول انتم راه كاينه السمول جميع les tailles الكميمات غزلان. شوفي الكميمات هنا كيجي مبطن كيف ما قلت لكم البنات باللون اللي كتلقاوه هنا في الطوق كتلقاوه هنايا في الكميمات. الكميمات كيفاش دايرين، ودائما 4000 ريال البنات. خليكم معنا وما تمشيو فيه. بالنسبة للناس اللي ما كيبغيوش الجلابه وكيبغيو هكا شي حاجة اللي تكون عملية وفي نفس الوقت classe، ما غتلقاوش احسن من هاد ال cape البنات. شوفوا ليا شي حاجة ب style بلدي كيف كتشوفوا هنا بالزواق المعلم، شي حاجة top البنات، كيجي classe في اللبسه ديالو. القياسات من L حتى ال double XL، وراه كيلبس لان كيف كتشوفوا كيجي وافي البنات وعريض، راه يلبس حتى ال double وحتى ل 3 XL. المهم البنات بالنسبة لهاد الكارديغون اولا هاد ال cape هذا راه 200 درهم. ايها البنات 200 درهم، يعني ما غاديش تلقاو بحال هاد الثمن هذا. شوفوا لي نقرب لكم باش تشوفوا، كيجي خطير خطير البنات. ان شاء الله ثلاث باش ما تشوفي ان شاء الله. وصلنا نهاية الفيديو. قبل ما نساليو البنات غندير لكم دوره هنا على المحل باش تشوفوا الموديلات اللي كاينين. هذه اللي صورنا لكم ب 100 درهم البنات، راه فيها اللوان كيف ما شفتوا، وهذه خلاص اللي يلا صورنا لكم حتى هي ب 200 درهم. كاين هذا الموديل هذا البنات اللي كيجي بالشال ديالو، راه فيها اللوينات. هانتوما البنات كتجي في صاله مخزنيه، والثمن ديالها حتى هي غير 200 درهم. يعني تبارك الله ما شاء الله البنات، المحل راه كاين فيه بزاف ديال الموديلات. كاين هاد les capes هادو البنات اللي داروا ضجه في الفيديو السابق وعجبوكم بزاف، كيبقاو غير ب 200 درهم حتى هما. شي حاجة top البنات، راه عاودوا جابوا منهم. هانتوما كيجيو انيقين و classe في اللبسه. وهادو اللي بالشال ديالهم راه مازالين كاينين فيهم لوينات وشكيلات البنات. ها هما ما غنصوروش لكم كلشي، خليكم حتى تجيو البنات. وبالنسبة للناس اللي خارج كازا يتواصلوا معاهم في الرقم اللي في الهاتف اولا على الشاشة، وهما غيصيفطوا لكم الموديلات اللي بغيتو. يعني اي حاجة عجباتكم راه يصيفطوها لكم. مريم وصلنا لنهاية الفيديو، ما سخيتش بك مريم، حتى حنا ما سخيناش بك غزاله، ما شاء الله عليك. الفيديو الجاي مع الجديد ان شاء الله، اكيد ان شاء الله البنات غادي نضرب لكم موعد في الفيديو القادم ان شاء الله. وكنتمنى ان شاء الله يكون عجبكم الموديلات اللي جابتهم لكم مريم. وغنبغي نقول لكم البنات سارعوا سارعوا باش تجيو تستغلوا الفرصة، لان راه ما غتلقاوش بلاصة اخرى هاد الاثمنه هادي. انا كنصم لكم بالعشرة ما غتلقاوش هاد الاثمنه. هاد الموديل غزلان شوفوا البنات، واو هذه حتى هي 4000 ريال. 4000 ريال مريم هذه يلاه جات البنات، داكشي علاش ما صورناش لكم. يلاه دابا دخلات ويلاه تعلقات فيها اللوينات مريم، ياك نشوفوا اللوينات اللي فيها. فيها حتى ال noir، شوفوا معايا ال noir كاين بالبوردو، كاين بهذا الباش. شوفوا لي هنا هنا mélange بين ال bronze وال doré البنات، ما عرفتش كيبان لكم، غنقرب لكم باش تشوفوا. خطير. هذه القياسات مريم من L حتى ل 3 XL، وهذه راه évasé غزلان. والثمن حتى هي 4000 ريال. الثمن 4000 ريال، 200 درهم، 4000 ريال البنات. كريب بالطرز évasé 4000 ريال. شفنا البنات جلابه ديال 4000 ريال، وشفنا حتى جلابات ديال 100 درهم، يعني اللي عنده واللي ما عندوش يلبس مع مريم شانيل. غنخليكم البنات وغنقول لكم السلامة، نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو القادم ان شاء الله، والى اللقاء.